لقطت لقطت اكل رجل. طبعا انا شو لكان رجل، وين عم اقولها بتمي لازم اطبعها دغري. لك إيه، مو بس لازم بوس ايده لحسام، لازم بوس اجره كمان. يلا حمي الشغل. وينك؟ ليش تاخرتي لحتى رديتي؟ إيه ما سمعت صوته حبيبي، ما سمعت. كنت نايمة. إيه صح النوم. ليكي عم بتصل لحتى اقول لك اني ماني جاي على الغدا، تغدي لحالك لا تنتظريني. ايه okay okay حبيبي ولا يهمك. اصلا انا ميتة من النعس. ايه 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 يلا bye. منيح لي خلصت من صفاء قبل ما ارجع كمل. شو ها؟ شو ها؟ معناها المخلوقة طبست. العمى شو ها؟ منين سمعتني وانا عم بحكيها؟ لا في لا مايكروفون ولا بطيخ. لا تستغرب اني عرفت اللي بقلبك، هذا دليل اني حبيتك. يا عيني عليك يا حسام، فلتي هالحسام. لك لو عرفان هيك لبوسه من بين عيونه. لا وسهير كمان. سلم لي دياتكم، هالقائمة اللي جابوا لي اياها كتير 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 مفيدة فعلا. لا وبلغتي كمان. يا عيني أنا لازم قابلك وفورا. زبط الفيلم. وين؟ ما معي غير ساعة دوبني لحق. ها؟ وين راكض؟ على مهلك، شلون بدنا نتلاقى ونحن ما بنعرف أشكال بعض؟ مزبوط، ما بنعرف أشكال بعض. شغلة لتضييع الوقت وحدة بوحدة. إيه والله لو قريت لي كم مجلة كنت استفدت أكثر منه. ألو، أيوة أنا صفاء. تشرفنا، أهلا وسهلا. فعلة خير؟ إيه بس هو هلأ بمكتبه وعنده شغل كتير. كيف بده يروح على هيك موعد يعني؟ هلأ هو بطريقه على البيت؟ وبالعلامة بده يلبس قميص نبيتي ويحمل وردة حمراء. وهيك بده يلبس كمان؟ بده غير ثيابه. ايه طيب وين الموعد؟ بآخر اوتوستراد المزعي. okay. العمى على هالناس شو بتحب رمي البلا. معقول الرجال قاعد بمكتبه وعم يشتغل؟ لا واثقة من نفسها، بعد 10 دقايق حيكون بالبيت وبده يغير ثيابه ويطلع. أحسن شي روح حط راسي ونام أنا. بس إذا إجا بعد 10 دقايق حسابه عندي. صفاء، صفاء نايمة نوم العوافي. نوم العوافي. الخير مزبوط. وهي عم نغير لها القميص ورح نلبس لها الخمري، بركي بتفك لي قهري. خليكي نايمة انتي، انبسطي كثير وانتي ونايمة، احلمي أحلام سعيدة. وهي الخمري. صفاء، هدول شو بدنا نساوي فيهم؟ يلا بحطهم بطبون السيارة، صفي الوردة الحمراء. هلا الوردة الحمراء بجيبها على الطريق وأنا ورايح، وهيك بتكون انحلت القصة تمام. هلا وقتك تتعطلي؟ مرحبا يا أخ، الله يعطيك العافية. والله بدي أسألك عن الساعة، أنا ساعتي تعطلت، شوف لها الصدفة. الساعة 4 يا سيد أمجد. صفاء، تفو عليك يا خاين.